السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل كيكة القرفة أو السينامون كيك. وصفة جدا ناجحة، الكيكة إن شاء الله حتطلع معكم كتير ناجحة وطرية، مع صلصة فوق الكيك بنكهة القرفة، وكمان جوا الكيك خليط مركز بنكهة القرفة. يلي بحب السينامون رولز كتير حتعجبه هيدي الوصفة إن شاء الله. لخليط القرفة يلي بدنا نحطه جوا الكيك بيلزملي 3 ملاعق كبار مليانين من السكر البني. بدي اضيف عليهم ملعقتين كبار من القرفة. ملاعق القرفة ما نخليهم مليانين كتير، بيكونوا ملاعق كبار عاديين، وبدنا نخلطهم مع بعضهم منيح حتى يمتزجوا بشكل كامل. هلأ منحط خليط القرفة على جنب ومنبلش نجهز خليط الكيك. بيلزملنا 4 بيض بحرارة الغرفة، منضيف عليهم ملعقة صغيرة من سكر الفانيليا، وبدنا نخفقهم على الأقل ل3 دقايق حتى نحصل على قوام كريمي. نرجع بعدين منضيف عليهم كوب من السكر، ومنكمل خفق حتى يصير القوام كريمي كمان أكتر ومتجانس أكتر. ضروري البيض اللي عم نستعمله بالوصفة يكون بحرارة الغرفة، والأكواب اللي عم نقيس فيها تكون كل المعايير بنفس الكوب، ما نقيس مكون بكوب ومكون تاني بكوب تاني كرمال تطلع معنا الوصفة ناجحة. بعد ما نوصل لهيدا القوام نضيف عليهم ملعقة صغيرة من القرفة، كوب من الحليب السائل، و3/4 كوب من الزيت النباتي، ونخلطهم مع بعضهم شوي، ما منكتر خفق بس حتى يمتزجوا. الخفق لمدة منيحة بتكون أول شي مع البيض والسكر، بس هلأ بعد ما أخدوا قوام كريمي ما في داعي بقى نخفقه كتير، بدنا بس نخلي المكونات تمتزج مع بعضها. هلأ عندي هون 2.5 كوب من الدقيق أو الطحين مع ملعقة كبيرة من البيكنج باودر. بدي أنخلهم فوق الخليط اللي عملناه بالتدريج. ضروري نضيف الطحين أو الدقيق والبيكنج باودر يكونوا منخولين فوق الكيك حتى نحصل على نتيجة أفضل. هلأ عم حط نصف كمية الطحين أو الدقيق مع البيكنج باودر، برجع بعدين بضيف نصف الكمية التانية. يلي ما عنده الخفاقة الكهربائية وبده يعمل هيدا الكيك بالإيد طبعا بيزبط، بس المهم أول مرحلة خفق البيض، بعدين خفق البيض مع السكر، يشد شوي وقت منيح حتى يحصل على قوام كريمي، لأنه بيأثر كتير على نجاح الكيك. نخلط أول شي من دون ما ندور الخفاقة الكهربائية كرمال ما يطلع الطحين بوجنا. نرجع بعدين بدنا نخفق بس شوي، أبدا ما منكتر، بدنا بس الطحين يمتزج شوي مع الخليط. نرجع منضيف الدفعة التانية. هلأ آخر خطوة بتبقالنا إن ننخل النصف التاني من الطحين، بدنا نضيفه فوق خليط الكيك. بدنا نخفقه شوي، ما منكتر أبدا خفق، حتى إذا حسينا إنه باقي شوي على الأطراف ما منكمل خفق، منوقف ومنكمل بالسباتولا أو بأي ملعقة. مهم ما بدنا نشد، لأنه إذا شدينا وكترنا خفق بالكيك بهيدي المرحلة بس نضيف الطحين بصير الكيك كتير قاسي عنا بس تيطلع من الفرن. شايفين هون باقي قصة طحين بس ما كملت خفق بالخفاقة الكهربائية، كملت بالإيد، هيك أفضل، بيعطينا نتيجة أفضل وأطرى للكيك. هيدا القوام النهائي لخليط الكيك اللي عنا. بدنا اياه هيك، ما كتير خفيف ولا كتير سميك. هيك بنكون خلصنا خليط الكيك، وهلأ بننتقل للمرحلة التانية. مسحت قالب الكيك بالزبدة بشكل كامل، وفوق الزبدة رشيت طحين، وشلت أي فائض من الطحين من القالب حتى ما يأثر على الكيك، كرمال هيك طالع ملس بهيدا الشكل. وهلأ بضيف خليط الكيك، منضيف نصف الكمية، بنرجع بدنا نحط خليط القرفة بالنص. ما ضروري نص الخليط على القد، أنا هون نحط معي أقل بشوي من نص الخليط، ما بيأثر، المهم يكون عنا كمية كافية حتى نقدر نحط خليط القرفة عليها. هلأ بدنا نوزع خليط القرفة اللي عملناه المتكون من السكر البني والقرفة بشكل متساوي على كل أنحاء الكيك حتى يتوزع بالكامل. وفوق خليط القرفة بنرجع منوزع باقي خليط الكيك. هلأ الأطراف اللي عنا على الكيك ما بدنا يكون في سكر مكشوف مع قرفة، بدنا نغطيه كلياته بخليط الكيك، فحتى لو امتزجوا شوي مع بعضهم ما بيأثر أبدا، بالعكس بيعطوا عنا لون حلو بس تيطلع من الفرن. بهيدا الوقت بدنا نكون محميين الفرن على درجة حرارة 180 مئوية، وبس يصير جاهز الفرن بدنا نفوت عليه قالب الكيك بالرف الوسط، النار من الأسفل فقط مش من فوق. بياخد معنا تقريبا 45 دقيقة، ممكن نعلي شوي ممكن أكتر شوي، فلازم نضلنا عم نراقبه حتى يطلع عود الأسنان الخشبي نضيف.
وهيك الكيك صار جاهز عنا بعد ما طلع من الفرن، اخد لون كتير حلو. هلأ بدنا نبلش بالصوص اللي بدنا نحطها على وجه الكيك. بيلزملنا 3 ملاعق كبار مليانين من السكر، نصف كوب من الحليب السائل، ملعقتين صغار من القرفة، وعلبة من القشطة. العلبة وزنها 170 جرام. بدنا نحط كل المكونات اللي ذكرتها قبل بمقلاية أو بطنجرة على نار هادية لمتوسطة، وبدنا نضلنا عم نحركن سوا حتى يمتزجوا بشكل كامل. بالبداية حيبينوا علينا إنهم صعب يمتزجوا مع بعضهم، بس خلينا عم نحرك، لأنه كل ما نحرك وكل ما تسخن عنا أكتر حنلاقيهم امتزجوا مع بعضهم بشكل كامل. وهيك مراحل تدويب الصوص اللي عنا، شوي شوي عم تتجانس المكونات مع بعضها حتى نوصل لهيدا القوام. مثل ما شايفين كل شي داب جوا بعضه. بنخليها شوية على نار هادية لمتوسطة حتى تتسبك عنا وتصير أطل. وهلأ صار وقت نقلب الكيك من قالب الكيك. شايفين شو شكله حلو، اخد لون كتير حلو معنا. شايفين هيدا الخط الغامق هو خليط القرفة والسكر اللي عملناه، كتير عاطي شكل مميز وحيعطينا طعم كتير مميز كمان. وشايفين كمان كيف قالب الكيك ما ملزق عليه اي شي ابدا، لانه ممسوح بطريقة صح ومحطوط عليه الطحين كمان بطريقة صح. هلا هيدي الصوص اللي عنا تسبكت وصارت اتقل، كل ما بتبرد شوي كل ما بتصير اتقل عنا. حطوها بأي أداة عندكن سهل تسكبوا فيها بهيدا الشكل. فيكن ركوة القهوة، المهم إنه الشي سهل عليكن السكب، ما ينزل دفعة واحدة. ومثل ما قلت هيدي الصوص على النار تركوها شوي بعد ما تغلي حتى تتسبك عنا، كرمال تطلع هيك ماسكة على بعضها بهيدا الشكل. حزين الوجه بشوية جوز مطحون، فيكن تزينوا باللي بدكن اياه. وهلأ صار وقت التقديم. لمحبي القرفة هيدا الكيك كتير كتير حيعجبكن. كيك جواته خلطة قرفة، وحتى بخليط الكيك حطينا شوية قرفة، وعلى وجهه كمان صلصة بنكهة القرفة. شايفين كيف قوام الكيك من جوا كتير كتير ناجح عنا، وشايفين خليط القرفة كيف عامل عنا خط، هيك بيكون الطعم مركز عنا وكمان بيعطي شكل كتير حلو. وطبعا كالعادة ححط قطعة قدامكن وقطعها حتى تشوفوا كيف قوامها بالكامل من جوا. صوص القرفة اللي عملناها على الوجه كتير ناجحة بالشكل وبالطعم كمان وبالقوام. وشايفين الكيك كيف من جوا أبدا ما طالع معجن معنا، اخد قوام كتير كتير حلو، وطعمه وريحته كمان ولا أروع. اللي بيحب السينامون رولز كتير حتعجبه هيدي الوصفة، طعمها جدا رائع، غنية بالقرفة وما بدها عجن وتعب كمان. طريقتها كتير حلوة وبسيطة، منها كتير معقدة. وهون كمان الجزء اللي بقلبه خليط القرفة والسكر كتير عاطي إضافة رائعة للكيك، وطعمة قرفة كتير كتير طيبة. هيك بنكون خلصنا وصفتنا لليوم، إن شاء الله تكون عجبتكم. بتمنى تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.